Yes, madam. I told you before that don't put a lot of sugar in the tea. Why you do insist on doing that? You want to kill me? Why you do put so much sugar? For you to be sweet. What? What does this mean? I am ugly? What happened? Your voice has arrived to Denmark. I remember Denmark have a prime minister who's super beautiful. This is office boy works against me. I beg you to finish this work here immediately. Mr. President، شوف اقول لك اياها. You have to choose between us. Either I or she in the White House. ده اقول لك. Definitely she. Who are you? Go out. دي يلا هسه اللي سمعك يقول بيت الابيض. صوصي خليت عباس شيشان يحكي عليه قصيده، اذا ما خلي صلخك بقصيده هجاء الجداوي فلا انا شاهين. انا رايح. Goodbye. سودة علي، انفطر قلبه علي. امك ما تقبل من حاجيك. ها جدو، شنو؟ ابوي رجع من القبر؟ جدو، اريد اسالك سؤال، انت متاكد ما داخل غرفتي وما شايف بطل زحلاوي؟ جو الشربايه؟ اكيد جار لك كمع من عنده. زين، انا جاي بالطريق، لازم ارجع البيت، ابويا راجع من القبر. شنو ناس الشاحنة مالته؟ وانا ايش مدريني، غير جدي هيك يحكي. وانت صدقت؟ لك بابا، هذا جدك اكيد طق عنده فيوز وظل يطير طيور تالي الليل، شبيك؟ انت مو قبرك مخفي؟ قبل ما اخفي شنو؟ داخل offline قبل ما اموت، بابا بعدين انت خبزتوني، راجع من القبر راجع من القبر، بابا انا اصلا ما كنت ميت. ما كنت ميت؟ يعني انت طول هاي الفترة كلها عدل وتشتم الهواء؟ لعد قابل اشتم جواريب، طبعا اشتم الهواء. طبعا انا ما مصدق انت رجعت لنا، واخيرا راح يصير عندي ابو وصيح له يابا. انت اكيد رجعت على مودي، مو؟ مودي شنو؟ لا، على مودي يعني رجعت لخاطري. اكيد لا، انا طقوا لي سفن من البيت الابيض ورجعت، هاي امريكا وهاي سوالفها. البيت الابيض؟ ايه، مو انا ورا ما خلصت الحرب في فيتنام جيت بطياره مقبطه جنود امريكان ورجعت وياهم، وبالطياره سويت لهم ذاك الشاي اللي يعجبهم، او كان وزير الدفاع بذاك الوقت وياهم بالطياره. عافية ابني عافية، بيضت وجهي عافية. اي، فعجبهم الشاي وشغلني بالبيت الابيض وظليت اشتغل من ذاك الوقت. بس البارحه هاي المصخمه السوداء زوجة اوباما عزب عينها، شبيها؟ يزت عداوه وياي، حتى الشغل ابن خالتها سميث مقاوم بمكاني، بس انا اعرف ما راح يصبرون، كل 3 ايام ويرجعون يتوزنون بي حتى ارجع. دقيقة دقيقة، يعني انت كنت تسوي شاي البوش الاب من كان يخطط يضربنا بال91؟ ايه نعم. وبيدك وديت شاي لكلينتون من ضربنا بال98؟ اي نعم، وكانت يمه مونيكا لوينسكي وخاتله جو الميز. وبوش الابن من قرأ الخطاب ب2003 انت كنت سهران وياه مثل الكلب وتسوي له شاي؟ اي نعم، هو وكونداليزا مسمره. واحنا هنا مصموطين بالحرب وبالعنقودي وبالقذايف والصواريخ، وانت نايم بالبيت الابيض على البخيخ. اي نعم، بس مكانكم خالي. عليك يا ابن الكلب، يا خاين يا عميل، امشي لك، امشي اطلع برا برا، راح اموت. ما اريد اشوف خلقتك، ما اريد اشوف بيتي، اطلع اطلع برا. اطلع من بيتي انت، يلا هسه اللي سمعك يقول البيت الابيض. ها وين بابا؟ انا ما صدق شفتك. شنو هالغباء؟ مو طردوني قدامك هي اثول. هاي ليش طردته؟ ها انت مو كل ما تصير حرب تقول عسانا بابو زايد، هاي حوبة الملك. بابا هاي شبيك؟ اني نصبت عليه وطردته حتى ابيع الطلي اللي جابه بفلوس اوباما. كون كل سنة يطلع شاهين مميت ويجيبون طليان وابيعهن واشتري بفلوسهن طيور.